Donc d'abord نشوفوا donc l'équation d'état d'un liquide. Donc l'équation d'état d'un liquide. Donc en général, en général. Pour comme les trois cas, parce que le liquide fait trois cas. Fait liquide compressible, liquide faiblement compressible ou liquide incompressible. Donc, wa alaykoum salam une autre fois. Donc l'équation d'état d'un liquide. Alors, غادي ناخذ واحد لو ريسيبيون ياك واحد لو ريسيبيون فيه ليكيد. دونك ها ليكيد كيفاش كان هنا كان ليكيد يعني وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد شنو شدينا دونك هذاك الليكيد في ليطا انيسيال كان عنده واحد الفوليوم V1 بريسيون P1 et la température T1. Mais là, ce qu'on appelle une transformation, ou bien ce qu'on appelle un nouveau état d'équilibre, ou bien un nouvel état d'équilibre, pardon. Avec liquide ou autre configuration, bien ou autre état. Donc par exemple, là l'état de Tchania, donc il peut يتزاد يقدر يتنقص. هنا خدينا يتنقص. يعني يتنقص الحجم ديالو. مثال انا كنشرح اون جينيرال يعني الهدف ديالي هو ان بغيت نبين لكم على ان ليطا ديالو تبدلات سي بون ان ليطا ديالو تبدلات. هذا موديل ديال ما فهمتش انا واش هنا مخلطين نتوما واقيلا جو بونس اس ام بي و اس ام بي اس 1 اس 3 هادو اس 3 هادو الموديل ديال اس 3 تيرموديناميك الثانيه. Non, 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 il existe. Il existe en chapitre. Il a thermodynamique 3, et thermodynamique 3 de la partie qui a. Thermodynamique 2, SMP3, pardon, de la partie qui a, monsieur Adel Ali. Les équations d'état, là, qui sont les équations d'état, là, comme on fait le S1. Qui sont les équations d'état. Alors. Donc je répète que le système a un autre état. Donc on a état initial, on a état final. Donc شنو اللي تغير لي الفوليوم. هذاك الفوليوم في نظركم en fonction كيتغير en fonction de la température et de la pression. هذه هي l'équation d'état. L'équation d'état d'un liquide. وهاد ليكواسيون ديتا حطيتها دون مانيير جينيرال. لاحظتوا ان الفوليوم بصح راه كيتعلق بلا طومبيراتور ولا بريسيون. علاش يا شباب؟ حيت هذا الفوليوم انيسيال كان عنده في 1 الا شديتو وركت عليه ما معنى وركت عليه عطيتو بريسيون واش الفوليوم غيتغير ولا ما غيتغيرش؟ يعني الفوليوم غيتبدل بدلاله البريسيون. او تخيلوا معايا الا شديتو سخنتو الا سخنتو من التحت ليكيد كيولي فابور ملي كيولي فابور غيتزاد الفوليوم ديالو. يعني ان حتى الفوليوم كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور. يعني كنقولوا على ان الفوليوم كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور وبدلاله لا بريسيون. دونك دو غروندور ان لو فوليوم كيتعلق ليا بدو بارامتر لا طومبيراتور اي لا بريسيون. هذه هي ليكواسيون ديتا دان ليكيد. شو عاد عاوتاني غنمشي نقلب على كيفاش كتكتب بحال اللي درنا قبل في السوليد. قلنا ان لا لونغور كيتعلق ليا بدلاله لا طومبيراتور اي لا فورس. دابا غنقولوا على ان الفوليوم كيتعلق ليا بدلاله لا طومبيراتور ولا بريسيون. ولكن كيفاش كتكتب ليا داك لا فورم يعني الشكل ديال هاد ليكواسيون المعادله كيفاش دايره؟ الوغ كيفاش غادي ندير؟ غنديرها سو فورم ديفيرونسيال. ليكواسيون ديتا تنديرها سو فورم ديفيرونسيال عاد نلقى لا فورم فينال ديالها. ليكواسيون ديتا سو فورم ديفيرونسيال. سو فورم ديفيرونسيال. شكون عطا لي سو فورم ديفيرونسيال الدراري؟ دونك قلنا فواغ اللايف الاول راه ديجا درتها فيه. قلنا على ان لا فارياسيون ديال الفوليوم راه هي الديريفي ديال الفوليوم بارابور لا طومبيراتور ا بريسيون كونستانت دي دو تي
كنزيد عليها لا فارياسيون ديال الفوليم بارابور على لا بريسيون à température constante دي 2 بي. هذه هو لا فورم ديفيرونسيال ديالها افيك الى عقلتو واحد لي كويفيسيون كنا دويجناهم هما لي كويفيسيون تيرمو الاستيك ان الفا كتساوي ليا 1 sur V la dérivée de V par rapport à la température à pression constante. Coefficient de dilatation volumique هذا كتسمى الفا في باغوا. يعني هاد الفا في هاد الفا كيعطيوها ليا. دونك شنو هي الديريفي ديال في بارابور لا تمبيراتور ا بريسيون كونستونت هي شحال؟ هي الفا فوا في. دونك هادي غنشدها ونعوضها هنايا. من بعد ليكواسيون الثانيه او بيان كويفيسيون الثانيه و كويفيسيون دو كومبريسيبيليتي كيساوي لي هي موان 1 سور في ديريفي دو في بارابور لا بريسيون ا تمبيراتور كونستونت. ومن هاد المعادله غادي نجبد هاد لو تيرم هذا هو دي في على دي بي. يعني دي في على دي بي à température constante qui s'allie moins le coefficient de compressibilité pour le volume. وقلنا على ان الفا الكوفيسيون دو كومبريسيبيليتي كيكونوا دوني. دونك هاد ليكسبريسيون هادي غنشدها ونعوضها هنايا. الا شديت هادوك بجوج عوضتهم تما غتعطيني ليكواسيون ديتا سو فورم ديفيرونسيال. الوغ دي دو في شحال غتساوي ليا؟ قلنا ديريفي دو في بارابور ا دي تي هي شحال؟ هي الفا فوا في. الفا كتعطاني زائد هادي غنعوضها بموان كسيتي فوا في. دونك كتبقى لي هي موان كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي حتى هو كيكون معطيني فوا في. هادشي كامل غنضربو في دي دو بي صافي. دونك هادي لاباج 7. لاباج 8 حنا شنو بغينا الفوليم كيفاش كيتعلق بدلالة. هنا نسيت واحد دي تي. نسيت واحد دي تي. قلنا ان الفوليم كيتعلق بالتي و بي. يعني انا خصني نلقى واحد المعادله للفوليم بدلاله لا تمبيراتور لا بريسيون. نهبط في لتحت غيبقى لي دي في على في كتساوي لي هي الفا دي تي موان كسي تي فوا دي بي. شو ومن هاد المعادله غادي ندير لانتيغرال كنزيد ان كونستونط غنسميها ا. دونك لانتيغرال ديال دي في على في هي الين ديال في. دونك كتساوي لي هي الفا تي موان كسي تي فوا بي بليس لا كونستونط ا. دونك لا بغينا الفوليم دلالة لا تمبيراتور لا بريسيون غندخلو ليكسبونونسيال. غيبقى لي ليكسبونونسيال ديال الفا تي موان كسي تي بي بلس ا. ليكسبونونسيال ديال ا موان بي بلس سي هي لو برودوي ديالهم. هي ليكسبونونسيال الفا تي موان فوا ليكسبونونسيال ديال موان كسي تي بي فوا ليكسبونونسيال ديال ا. و ليكسبونونسيال ديال ا قلنا غنسميوها ان كونستونط مثلا دي بحال قبيله. Alors, يبقى لي الفوليم دلالة التمبيراتور و لا بريسيون دو لو فوليم بدلالة لا تمبيراتور و لا بريسيون كيتساوي ليا هي دي ليكسبونونسيال ديال الفا تي فوا ليكسبونونسيال ديال موان كسي تي فوا بي. هذا هو ليكسبريسيون ديال الفوليم بدلالة تي اي بي. دونك هذه هي ليكواسيون ديتا دان ليكيد ou bien d'un gaz. راه بحال انا جايكم لي كا هادي اون جينيرال دان فلويد ديتا دان ليكيد ou bien دان فلويد اللي بغيتو. حيتاش فلويد يقدر يكون ليكيد ويقدر يكون غاز. دونك دابا غنديرو لا ديتيرميناسيون دو لا كونستونط دي. كيفاش غنديتيرمينيو لا كونستونط دي الدراري؟ اش غنديرو؟ لي كونديسيون دو ريفيرونس. شنو هما لي كونديسيون دو ريفيرونس يا شباب؟ هو ان الفوليم عند تي زيرو بي زيرو راه هو الفوليم في زيرو نيس با. هادي كتسمى الكونديسيون دو ريفيرونس. يعني ان الفوليم انيسيال اللي فاش كتكون لا تمبيراتور كتساوي تي زيرو لا بريسيون بي زيرو هو في زيرو. يعني من هاد الكتابه غنشد نفس ليكواسيون غنعوضها هنا، غير غادي ندير هنا الفا تي زيرو وغادي ندير ليكسبونسيال موان كسي تي بي زيرو. هذا الشيء اللي غادي نزيد. ومن هاد المعادله غادي نجبد دي. دونك شنو هي دي شباب؟ هي في زيرو ديفيزي سور ليكسبونسيال ديال الفا تي زيرو فوا ليكسبونسيال ديال موان كسي تي بي زيرو. نقدر نطلع هادو الفوق يولي عندي دي هي في زيرو ليكسبونسيال ديال موان الفا تي زيرو فوا ليكسبونسيال ديال كسي تي بي زيرو. دونك هادي هي لا كونستونط دي اللي خصني نشدها ونعوضها هنايا باش نلقى لا فورميل فينال ديال ليكواسيون ديتا دان فلويد اللي هو دان ليكيد ou bien دان غاز. غير هذاك ليكيد حيت كاينين فيه بزاف ديال لي كا. الا كان ليكيد كومبريسيبل راه هو الغاز. ملي كتسمع ليكيد كومبريسيبل راه هو الغاز، حقاش ليكيد جامعهم كاملين. انا غنشرح لكم هاد اللعيبه هادي كاينين 3 كا بوسيبل.
هاد لي 3 كا تلقى لا فورم ديال الفوليم كيفاش كيتعلق بلا التمبيراتور ولا بريسيون ونعطيهم لك. دونك هادي اون جينيرال. ياك غاديين معايا ياك شباب؟ غاديين معايا ياك ما زربتش عليكم؟ الوغ لو فوليم بدلاله لا تمبيراتور ولا بريسيون شحال كتساوي يا شباب؟ دونك دير نعوضها في زيرو ليكسبونسيال ديال موان الفا تي زيرو في ليكسبونسيال ديال اكس تي بي زيرو. الشوا نيس با؟ هاد دي وغنضربها في ليكسبونسيال ديال الفا تي في ليكسبونسيال ديال موان اكس تي فوا بي. اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا هي في زيرو، هادي مع هادا تعطينا هي الفا فاكتور ديال تي موان تي زيرو. هنا غتبقى ليا ليكسبونسيال ديال اكس تي بي زيرو موان بي. هادي هي الفوليم دلالة لا تمبيراتور اي لا بريسيون. دونك لقينا ليكواسيون ديتا دان ليكيد اون جينيرال. اون جينيرال عاد غنديرو لي 3 كا بوسيبل. مزيان غاديين معايا؟ تو الموند غادي معايا؟ شناهي هادي؟ قلت لكم هادي شناهي هادي؟ هي ليكواسيون ديتا دان ليكيد. يعني واحد الليكيد كيقول لك انه عند اللحظه البدئيه راه كانت لا طومبيراتور ديالو تي زيرو، لا بريسيون ديالو بي زيرو، الفوليم ديالو في زيرو. من بعد عطيناه كبرنا ليه لا طومبيراتور وزدنا لا بريسيون، بغينا نعرفو شنو هو الفوليم، الفوليم فينال ديالو. يعني غتعطيني لا طومبيراتور جديده وغتعطيني لا بريسيون جديد وغنحسب لك الفوليم في هذيك لا طومبيراتور وداك لا بريسيون جداد. شباب كنتسنى فيكم تجاوبوني مزيان. نكمل ولا نعاود ولا سي بون؟ جو ريبيت لو كور غيكون كوم tout le monde و لي زيكزارسيس كل فاكولتي غيكونوا لي زيكزارسيس ديالها. دونك تو دابور بغيتكم تجاوبوني واش مزيان نتوما، بعدا جاوبوني. سلمى اسماء مزيان بارفي. لي زوتر حمزه قاسمي. لي زوتر حسنا مزيان. لي زوتر فهمتو مزيان. دونك il existe 3 كا، لي 3 كا ديالنا انا غنديرهم ليكم. هنا كا 1، هنا لداخل غادي ندير كا 2. هذاك الدري ديال ظهر المهراز كيفاش ما فهمتيش لو فوليوم اللي كيتعلق بلا بريسيون. داكور جو في فوار الفوليوم اللي كيتعلق بلا بريسيون كيفاش. بغيتي تفهمها فيزيكمون انا نشرح لك. بحال دابا هاد الريسيبيون هذا الا شديناه ابليكنا عليه هنا بريسيون على هاد الفوليوم ما غينقصش. يعني الفوليوم باش تعلق شنو اللي خلى الفوليوم ينقص هو لا بريسيون. فهمتوا؟ دونك الفوليوم يقدر يتعلق بلا بريسيون ويقدر يتعلق حتى بلا طومبيراتور. دونك قلنا ان هاد ليكواسيون فيها 3 كا. انا نعطيكم لي 3 كا اللي كاينين. كاين ما يسمى بكومبريسيبل، يعني ان ليكيد كومبريسيبل، وكاين ما يسمى فيبلومون كومبريسيبل. كاينين 3 ديال لي كا. فيبلومون كومبريسيبل، كومبريسيبل، وكاين ما يسمى انكومبريسيبل. انكومبريسيبل يعني ما كيتغيرش ليه الفوليوم ديالو. 3 كا اللي كاينين. دونك كاين فلويد كومبريسيبل، فلويد فيبلومون كومبريسيبل، هنا انكومبريسيبل. هنا هاد لوكا هي الغاز. فما نسمعوا ان ليكيد كومبريسيبل كنقصدو بها غاز. فما نسمعوا فيبلومون كومبريسيبل هو الليكيد اللي هو مثلا لو اكسيتيرا. و انكومبريسيبل شي حاجه بارفيت، ما كايناش الحقيقه، ما كايناش شي حاجه انكومبريسيبل. كلشي يا اما كيكون كومبريسيبل ولا فيبلومون كومبريسيبل. دونك انا شنو هو الهدف ديالي؟ بغيت لي زيكواسيون ديتا في كل كا. دونك ديال الغاز راه هي هادي اللي قلنا اون جينيرال. دونك فما تسمعوا فلويد كومبريسيبل ليكواسيون ديتا هي هادي. دونك الفوليوم كيتعلق بدلاله لا بريسيون اي لا طومبيراتور بهاد لا فورم، راه هو في زيرو ليكسبونسيال ديال الفا تي موان تي زيرو في ليكسبونسيال ديال اكس تي بي زيرو موان بي.
هذا خاص بالفلويد كومبريسيبل. عاد غنشوف الكات الثانيه ديال فلويد فيبلومون كومبريسيبل. انا غنرجع لها هادي نمشيو لانكومبريسيبل. انكومبريسيبل هو الفلويد اللي كسيتي ديالو كتساوي زيرو وحتى الفا كتساوي ليا زيرو. دونك الا عوضت هادي بزيرو وهادي زيرو اكسبونسيال زيرو واحد الاكسبونسيال زيرو واحد غتبقى لي اش ان الفوليوم ديالو هو في زيرو، يعني الفوليوم ما كيتغيرش، الفوليوم فينال هو الفوليوم انيسيال. دونك الوحيده اللي بقات لنا هي فيبلومون كومبريسيبل. عرفتي شنو هي فيبلومون كومبريسيبل؟ باش نجبد ليكواسيون ديتا ديالها اش خاصني نمشي ندير؟ خاصني نرجع ليكواسيون ديتا دو ديبار اللي بدينا منها الى عقلتو، اللي هي هادي هاي. دونك غنبدا من هادي باش نجبد ديال فيبلومون كومبريسيبل. غنديرو ديك القضيه ديال قبيله دي في على في هي دي في على في زيرو. دونك فلويد فيبلومون كومبريسيبل اش كتعني هاد الفراز؟ كتعني على ان دي في على في تقريبا راه هي دي في على في زيرو. تخي بيان شفتوها؟ ومن هاد الكتابه فما تبان ليا في غنعوضها باش في زيرو غيبقى ليا دي في شوا هادي غنشتا هي الفا في زيرو دي تي موان كسي تي في زيرو دي دو بي. ملي غادي ندير لانتيغرال غتبقى لي هنا في كتساوي لي الفا في زيرو. دونك هنا غنديرو لانتيغرال بلس ان كونستونت ياك شباب. دونك هنا الفا في زيرو تي موان كسي تي في زيرو بي بلس لا كونستونت ا بحال قبيله. ومن هاد الكتابه غادي نجبد لا كونستونت ا بلي كونديسيون دو ريفيرونس. ياك غاديين معايا؟ Donc la détermination de la constante A خليو لي غير A en utilisant les conditions de référence. هاد لي كونديسيون دو ريفيرونس كيقولوا على ان الفوليوم في تي زيرو بي زيرو راه هو الفوليوم انيسيال. يعني هذا ماذا؟ ان في زيرو كتساوي ليا الفا في زيرو تي زيرو موان كسي تي في زيرو بي زيرو بلس لا كونستونت ا. حقاش انايا ملي قلت ان الفوليوم عند تي زيرو بي زيرو كيساوي في زيرو يعني غنرجع هنا الى عوضنا تي زيرو بي زيرو هنا غنعوض في زيرو باش نلقى ا. دونك هاد الكتابه تعطيني ان في زيرو موان الفا في زيرو تي زيرو موان كسي تي في زيرو بي زيرو شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا لا كونستونت ا. يعني ا كتساوي ليا هي في زيرو عامل ان موان الفا تي زيرو موان كسي تي بي زيرو. حنا سالينا مع لا كونستونت ا. داكوغ بويسكو لقينا لا كونستونت ا غنجي هنا ونعوضها شوا باش نلقى ليكواسيون ديتا دان فلويد فيبلومون كومبريسيبل. دونك فينالمون l'équation d'état d'un fluide compressible, faiblement compressible. Oui, très bien. مازال غنشوفو لي ريلاسيون دو كلابيرون لا ريلاسيون دو ماير جينيراليزي داكشي كامل غنشوفو. شحال غتولي عندي؟ نو غتولي عندي هي في بدلالة لا طومبيراتور وبدلالة لا بريسيون كتساوي لي هي الفا في زيرو تي موان ها هي موان كسي تي في زيرو بي بلس ا و ا هي قلنا هي في زيرو عامل ان موان الفا تي زيرو بلس كسي تي بي زيرو. نعاود نقاد مزيان. دونك غتبقى ليا هي في زيرو شوا هادي مع هادي بلس الفا. دونك هنا في زيرو عامل تي موان تي زيرو بلس دونك هنا كاينه كسي تي في زيرو هنا كاينه كسي تي في زيرو شا. دونك سي تي في زيرو عامل بي زيرو موان بي. دونك هادي هي ليكواسيون ديتا دان فلويد فيبلومون كومبريسيبل.
دونك هادو هما اللي كنخدمو بهم التمارين ملي كنبغيو نديرو نحسبو الفوليوم بدلالة لا طومبيراتور لا بريسيون كنخدمو بها هادي. دونك هنايا بقى ليا غندير واحد لابليكاسيون، ندير لابليكاسيون على هاد ندير ان اكزرسيس دابليكاسيون على هاد لابارتي. دونك الا سمعنا قلنا الا سمعنا الليكيد كنقولوا على انه، ولا سمعنا لو ياك هادي خاصه بلو. لو مالو الدراري لا فيبلومون كومبريسيبل، خصكم تكونوا عارفين هاد القضيه فيبلومون كومبريسيبل. دونك الا بغيتو تفهموا كاع اكثر ما معنى الفرق ما بين كومبريسيبل وما بين ان كومبريسيبل ما فيبلومون كومبريسيبل، الغاز اللي كاين في البيت مثلا في هذا البيت هذا اللي جالس فيه انا نقدر نجمعو في قلعه، يعني يعني الغاز مالو كومبريسيبل. الليكيد لا، الليكيد اللي كيكون في اترو هو الليكيد اللي غيكون في اترو، ما يمكنش الليكيد اللي كاين في اترو نديرو في نص اترو، امبوسيبل. دونك كتسمى ليكيد فيبلومون كومبريسيبل. و ان كومبريسيبل راه ما كايناش، ان كونسيبل عمركم تشوفوا ان كومبريسيبل ما كايناش. دونك هنا لقينا لي زيكواسيون ديتا، دونك كومبريسيبل فيبلومون كومبريسيبل ان كومبريسيبل ديال هادي ديال غاز وهادي ديال لو وهادي ما كايناش، يعني ما كايناش في الحقيقه، هادي غير كندرسوها الحاله الايديال. والحاله الايديال قلنا ان كسي تي كتساوي زيرو الفا كتساوي زيرو، يعني ان الفوليوم انيسيال هو الفوليوم فينال. الفوليوم ما كيتغيرش لا بدلالة لا بريسيون لا طومبيراتور. مفهوم ياك؟ مفهوم هادشي واضح ياك؟ واضح لي زيكواسيون ديتا دان غاز دان ليكيد. عاد كاين لي زيكواسيون ديتا دان غاز وحدين اخرين غير هذا اللي شرحت لكم دابا. دونك هذا بدين مانيير جينيرال، هذا فاش كنبغيو نديرو لي زابليكاسيون نيميريك، ولا فاش كيعطيني ان اكزرسيس وكيقول لي كاين واحد بحال دابا هاد ليكزرسيس اللي غادي ندير دابا تعرفوني على اش كندوي. واش مفهوم؟ خليو لي غير باش ندوز. تو الموند واش مفهوم؟ واضح. تو الموند جو بارل افيك تو الموند. دونك هنا نمشي ليكزرسيس ديالنا ابليكاسيون 1. قال لك اسيدي ان ريزيرفوار دو فوليوم في aux parois supposées indéformables، يعني داك لو سيستيم لي parois ديالو سون supposées indéformables. اش قال لك؟ اي كومبليتمون رومبلي دو، يعني عامر بالماء. S3 le système constitué par l'eau est initialement à l'équilibre thermodynamique à la pression P0. donc يعني ان لو سيستيم في l'état initial كان عنده la pression P0 ou la température initiale la température T0. Donc après avoir reçu une certaine quantité de chaleur، يعني ما معنى هذا؟ ان لو سيستيم عطينا لا شالور، مادام عطينا لا شالور شنو غيتبدل لي؟ لا طومبيراتور. elle atteint un nouvel état d'équilibre thermodynamique. Elle atteint un nouvel état d'équilibre thermodynamique à la température T كتساوي 398 كيلفين، يعني من 298 398. هو في ليطا انيسيال كانت عنده 298 سخناه ولات عنده 398. دونك شنو هو السؤال؟ كالكولي لا فارياسيون دو بريسيون دون لو ريزيرفوار اونتر لي دو ايتا ديكيليبر. يعني شنو بغاو؟ لا فارياسيون دو بريسيون دون لو ريزيرفوار اونتر لي دو ايتا ديكيليبر. واش قال لك غاز بارفي؟ راكم قال لك غاز بارفي راه ساهل نحسب بي فينال موان بي انيسيال. دونك بعدا شنو هي لا فارياسيون ديال بريسيون؟ هي دلتا بي، صافي دير هي بي فينال موان بي زيرو. ولكن واش قال لك غاز بارفي؟ قال لك لو، ها هو لو، راه كاين لو، ما قال لك هنا لا غاز بارفي لا والو، ما خلاك فاغ. يعني في هاد الحاله خصنا نخدمو بهاد ليكواسيون هادي اللي كتعلق لي ما بين في و بي و تي بهاد العلاقه، ما نخدموش بي في كتساوي ان ار تي. نو هادي خاصها بالغاز بارفي، هذا غاز ريال، هذا ماشي غاز بارفي، هو لو، باسكو لو ماشي غاز بارفي. لو سي ان ليكيد ماشي غاز. دونك سي بون. دونك انا دونك هنا غنديرو ابليكاسيون، وي لابليكاسيون 1. دونك ليكزارسيس A2 اش غادي نمشي ندير؟ غادي نرسم لو ريزيرفوار ديالي في ليطا انيسيال. دونك ها لو ريزيرفوار ديالي، شوفوا مزيان. لو ريزيرفوار كان عنده في زيرو وكان عنده بي زيرو وكان عنده تي زيرو. دونك هذا هو الريزيرفوار ديالي. من بعد الريزيرفوار شنو il va prendre donc il va recevoir ou bien reçu واحد لا كونتيتي دينيرجي غادي نسخنوه، غيولي في autre état d'équilibre. دونك هذيك ليطا ديكيليبر غيولي عنده واحد لا بريسيون بي وعنده لا طومبيراتور تي
دونك هنا غنسميها بي فينال تي فينال، وهنا غنسميها في فينال. ولكن في فينال شحال كتساوي ليا؟ انا غنشوف اش قالوا ليا. قالوا لي على ان لو سيستيم لي باروا ديالو سون سيبوزي انديفورمابل. دونك هاد الكلمه ديال باروا انديفورمابل يعني انه ريجيد، يعني ان لو طرافاي كيساوي لي زيرو. وشنو هو لو طرافاي؟ شنو كنعرفو على لو طرافاي؟ راه هي موان بي دي في كتساوي لي زيرو. دونك الا كان لو طرافاي كيساوي زيرو حتى دي في كتساوي زيرو، يعني ان لا فارياسيون ديال الفوليوم كتساوي زيرو، يعني ان الفوليوم ديالو فينال هو الفوليوم انيسيال. هادي من جاتني في فينال كتساوي في زيرو، من جاتني من الفراز ديال لي باروا انديفورمابل. دونك لي باروا انديفورمابل خلاتني نقول هاد الفراز هذا ديال في فينال كتساوي لي في زيرو. دونك شنو هو لوبجيكتيف؟ بغاو هما بي فينال موان بي زيرو. هذا هو لا كيسيون ديالنا. دونك بي زيرو شحال عطاوها ليا؟ عطاوها ليا 1 بار، ها هي في التمرين حدايا هنايا. تي زيرو عطاوها ليا 298 كيلفين. تي عطاوها ليا تي فينال هي 398 كيلفين، و بي فينال راه انكوني حيت هما بغاو بي فينال موان بي زيرو، في زيرو هي في فينال. دونك كيفاش غنخدم عليها؟ دونك الوغ غنقول بعدا il s'agit شكون هو هذا؟ يعني قصد هذا هو دان فلويد مالو فيبلومون كومبريسيبل، ولا باش ما ندوخهمش بهاد فلويد il s'agit de l'eau. ياك il s'agit de l'eau. و لو مالو اش كنعرفو على لو مالو؟ قلت لكم خدوها باغ ديفو انه فيبلومون كومبريسيبل. دونك هاد الفراز هادي غنمشي نقلب على ليكواسيون ديالها. دونك فيبلومون كومبريسيبل يعني غادي نخدم بهاد العلاقه هادي. الوغ الفوليوم ديالو بدل لا طومبيراتور لا بريسيون كيساوي في زيرو بلس الفا في زيرو فاكتور ديال تي موان تي زيرو بلس كسي تي في زيرو فاكتور ديال بي زيرو موان بي. ياك شباب؟ اور لي باروا مالهم شباب؟ لي باروا سون سيبوزي، ياك اعتبرناهم ماشي حنايا في لينونسي انديفورمابل. هاد الفراز اش كنقصدو بلي كانوا لي باروا انديفورمابل؟ انديفورمابل فما تسمعوا يعني ان الفوليوم ديالو هو الفوليوم في زيرو، يعني هادي كتساوي هادي. دونك لاحظوا معايا كاينه في زيرو هنا، في زيرو هنا، في زيرو هنا، غنعمل بها ونهبطها، غيولي عندي في على في زيرو كتساوي ليا 1 زائد في زيرو عامل تي زائد الفا باردون عامل تي موان تي زيرو زائد كسي تي عامل بي زيرو موان بي. او قلنا على هادي كتساوي 1، دونك امبليك كو 1 كتساوي ليا 1 زائد الفا عامل تي موان تي زيرو زائد كسي تي بي زيرو موان بي. دونك 1 غتمشي ليا مع 1. شنو بغينا؟ بغينا لا فارياسيون دو بريسيون 11 12. دونك بغينا لا فارياسيون دو بريسيون. دونك حنا هادي غنجيبها هنا تولي موان، غتولي عندي هي موان الفا تي موان تي زيرو كتساوي ليا كسي تي بي زيرو موان بي. سي بون، حنا بغينا بي موان بي زيرو، يعني خصني نخرج واحد سين موان، غتبقى لي هي موان كسي تي بي موان بي زيرو، وهنا غتبقى لي موان الفا تي موان تي زيرو. دونك بي موان بي زيرو هي اللي كنقلب عليها، يعني ان بي موان بي زيرو بي موان نهبط هادي هنا، دونك موان هادشي مع موان شيبقى ليه هي الفا سور كسي تي تي موان تي زيرو. لاحظتوا ليكواسيون ديتا دو delta P, la variation de la pression, il y a alpha sur xi t, t moins t0. On va rendre l'application numérique. Ça va? Bon. Donc là déjà alpha oxyde de T, عاطينهم لينا. دونك حتى ديروا لابليكاسيون نيميريك وغتلقاو دلتا بي شحال كتساوي. وقلت لكم على ان الفا شنو هي لينيتي ديالها، خصها تخرج ليا اون
Kelvin moins 1 au coefficient de compressibilité en Pascal moins 1 parce que هذا هو اللي نبتدي دير كيعطيوهم لينا غنشدو نعوضهم هنايا وغنشد لا تمبيراتور فينال. بارك الله فيك السي حمزه الله يكبر بك. تمبيراتور فينال موان تي انيسيال اللي هي لا تمبيراتور دو ريفيرونس عطاوها لينا ديجا كتبليكم كلشي هنا تي زيرو تي فينال. هادي اللي كاين هنا راه هي تي فينال. وغندير لابليكاسيون نيميريك وغنلقى دلتا بي لا فارياسيون دو لا بريسيون. هادشي بالنسبه للغاز غيال وبيان لو. لا قال لي لو غنخدم بهاد العلاقه ديال ليكواسيون ديتا دو لو. بارك الله فيك السي حمزه. لي زوطخ vous suivez avec moi غادي معايا. دونك حنا دابا ما غنبقاوش نلعبوا لا تيرموديناميك راه طويله. الا ما خدمناش اكسيليري من دابا راه غادي تضيعوا نتوما اللي غادي تضيعوا ماشي انا. حنا راه غير كنلعبوا دابا هادشي كامل حنا غير كنلعبوا. هادوك لي غولاسيون دوك لابيرون داكشي اللي قريتو راه غنعاودوه حتى هو كنا غنعاودوه في التمارين. بغيت تبعوا معايا في هاد لا تيرموديناميك غتفهموها مزيان ما يبقى عندكم حتى شي مشكل. ولكن خصكم تتبعوا اللايف 1 اللايف 2 غادي بشويه بشويه. الالكتريسيتي فاطمه الزهراء معايا البروف ابراهيم هو اللي غيقريها لكم ان شاء الله. انا عندي السوليد والتيرموديناميك والبروف ابراهيم غيقريكم الشيمي والالكترومagnétisme وهذا والاناليز كومبلكس دونك والاناليز الالغوريثم والاناليز كومبلكس. انا عندي دو موديل سوليد ولا تيرموديناميك وبغيت نبدا لا تيرموديناميك من دابا باسكو واحد الماده اللي طويله بزاف فوا لي ديمونستراسيون بزاف وكتلف بنادم. الطلبه كيتلفوا في لا تيرموديناميك كيتلفوا ديال بصح. دونك انا بغيت نبدا دقه دقه بشويه بشويه. اول حاجه دوينا عليها هما لي زيكواسيون ديتا شفنا ديال السوليد وديال الليكيد وديال الغاز رانا درتهم معكم كاملين. وقلنا عاوتاني راه كاينه ديال الغاز بارفي راكم ديجا عارفين وقارينا. اما دابا ديال الغاز غيال اللي هو هادي ولو هادي بلي بريسيزمون خاصه بالنسبه للماء. دونك كنبغيو نعرفوا داك الفوليوم ديالو باش كيتعلق. لقيناه كيتعلق بدلاله لا طومبيراتور ولا بريسيون على هاد الشكل هذا. اي فوالا تو الموند غادي معايا متبعين معايا خليو لي اب باش نزيد نشرح لكم لوطخ ايكواسيون ديتا. دونك في هذيك الورقه اللي عطيتكم كاينين دوطخ ايكواسيون ديتا من غير هادشي درت معكم اليوم. كاين ليكواسيون دو كاين ديفلوبمون دو فيريال هو بي في كتساوي ان ار تي ولكن عامل واحد لي كونستونط. كاينه ليكواسيون دو فون دير ووز راكم نتوما كتعرفوها. ليكواسيون دو فون دير ووز هي ليكواسيون دان غاز غيال. هادشي كاين في لا فاكولتي دي سونس ديال المغرب كاملين عندهم هادشي. لي زيكواسيون ديتا عند بارتو. غير كور غيكون كوما عليكم كاملين ولكن لي زابليكاسيون كل فاكولتي عندها لابليكاسيون. دابا بحال دابا ديال عين الشق ملي غنبغي نخدم التادي ديالها نقول لكم الدراري ديال عين الشق تادي نيميرو 1 هاد اجيو خدموا. هاد تبعوا معايا في لايف ديالكم بوحدكم. الدراري ديال دار المهراز يعني كاينه في فاس بوحدهم. الدراري ديال بمسيك بوحدهم يعني كل فاكولتي خدم ليها بوحدهم. ما علينا. دونك هنا كاينين دوطخ ايكواسيون ديتا. كاين ليكواسيون دو بريدغمان كاين ليكواسيون دو بيرتيلو دو كلاوزيوس دو ديتيريسي وديال هاد كامرلين لانغ وانس. دونك كامرلين لانغ وانس هادو هما لي زيكواسيون ديتا اللي كاينين ديال الغاز اون جينيرال. وراه نهار الامتحان راه غيعطيك وحده منهم تخدم بها. هادي يعني بريسيون فيها البريسيون طومبيراتور والفوليوم. اي معادله كتلقى فيها بريسيون طومبيراتور فوليوم كتساوي ليكواسيون ديتا. غير الشكل ديالها كيختلف من عالم لاخر. من كل عالم عطاني ليكواسيون ديتا ديالو. هادو هما ليكواسيون ديتا. نتوما قريتو بي في كتساوي ان ار تي وقريتو ليكواسيون دو فون دير ووز هادشي اللي كتعرفو. ليكواسيون دان غاز بارفي ليكواسيون دان غاز غيال هادشي اللي كتعرفو. اما راه كاينين دوطخ ايكواسيون ديتا. دونك نهار ليكزامان كيعطيك وحده فيهم تخدم بها. الا ما عطاكش وحده فيهم كتشوف لي لونسي. قال لك لو كتخدم بهادي اللي درت لك انايا. قال لك غاز بارفي كتخدم بي في ايكال ان ار تي. قال لك غاز غيال وما ذكرش لك لا ناتور ديال ليكواسيون اللي غتخدم بها غتخدم بها هذه اللي درت معكم قبيل. قال لك فلويد انكومبريسيبل غتقول لي انا الفوليوم ديالو هو في زيرو ديال ليكواسيون ديتا ديال. مفهوم؟ ان شاء الله في اقرب وقت اسمع. اقرب وقت je vais commencer avec vous la mécanique de solide indéformable.
جاوبوني باش ندوز. دونك اي واحد تفرج في اللايف يخلي لي ابا. الناس اللي غيدخلوا معطلين من بعد من تفرج في اللايف خلي اب باش نعرفكم راكم تفرجتوا. نكمل لكم لا سويت باغ لا سويت. مازال غنشوفوا لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن، وغادي نشوفوا لينيرجي توتال، وكيف قلت لكم غنشوفوا لي زيكواسيون دو كلابيرون، ليكواسيون دو ماير جينيراليزي، غنشوفوا لي كويفيسيون ثيرمو تhermique حيت كاينين ثيرمو الاستيك، كاين لي كويفيسيون كالوريميتريك ou bien thermique. Donc les coefficients calorimétriques هي سي بي سي في etc. ونشوفوا العلاقه ما بين لي كويفيسيون كالوريميتريك لو كويفيسيون ثيرمو الاستيك. دونك غنشوفوا بزاف ديال العلاقات غنشوفوهم من بعد. وغنشوفوا ليكواسيون دان غاز ريال اون ديتاي بحال دابا برتيلو هادي غنشوفوها في التمرين ديالها بوحدها. هاد ليكواسيون ديال برتيلو كيفاش كتخدم اكسيتيرا، غيفرض عليا يقول لي اون كونسيدير ليكواسيون دو برتيلو ونخدم بها. دونك مازال غنشوفوا بزاف ديال الحوايج. اي دونك لي زوطخ يتجاوبوا معايا عافاكم الا كنتو فاهميني وغاديين معايا. دونك غنشوفوا لي سيستيم اوفير، دونك لو بيلون دو ماس، لو بيلون انرجيتيك، هادشي كامل غنشوفوا شونجمون دو فاز ou bien très bien. Donc changement de phase d'un corps pur. وغادي نشوفوا les machines thermiques. Donc les machines thermiques كاينين فيهم بزاف، كاين الريفريجيراتور، كاين البومب شالور، هادو ريسيبتور، وكاينين لي موتور، كاين موتور ديزل، كاين ستيرلينغ، كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي موتور اللي غنقدروا نشوفوا باغ لا سويت. كاين روشاس، كاين كارنوت، هاد كارنوت ديجا قريتها في بروميير اني. دونك هذا هو لا تيرموديناميك الثاني اللي غادي نتقراو. ولكن لي زيكواسيون ديتا والبيلون انرجيتيك هادشي كامل خصنا عارفينو، كاين ما يدار. وغنشوفو عاوتاني لي فونكسيون تيرموديناميك، لا فونكسيون اونتالبي، لا فونكسيون انتروبي، العلاقه ما بين لي فونكسيون تيرموديناميك، كيفاش نقدر ندير العلاقه بيناتهم، كيفاش نقدر نديمونطري هذيك لي ريلاسيون ديال الكور. وغنشوفوا لي زيكزارسيس دابليكاسيون على الشونجمون دو فاز. يعني كيف قلت لكم ديك النهار ان مثلا من السوليد ليكيد كتوقع عليها شونجمون دو فاز، ومن ليكيد للغاز كتوقع عليها شونجمون دو فاز. كيكون واحد لا فاز معين وكيتحول، كيفاش كيتحول ديك لا فاز، كيفاش كنخدموا دوك لي زيكزارسيس. وغنشوفوا دي زيكزارسيس على لي ماشين تيرميك. دونك كل اكزارسيس عنده تيب ديال الماشين. كاينين لي زيكزارسيس اللي كتخدم بهم السيكل دو روشاس، هذه جديده عندكم ماشي ديال كارنوت. كارنوت اللي كتعرفوا كاين السيكل اللي غنخدموا بها ديال الديزل. كاينين بزاف ديال لي سيكل، كل اكزارسيس وبيان كل اكزارسيس وعنده السيكل ديالو اللي غنخدموا بها. وكاينين لي سيستيم اوفير اللي فيها لي شونجور ولا توربين، وفي داك البيلون دو ماس وبيلون انرجيتيك حتى هي. وكاين داك الغابيل ديال اس ان اللي هو اللي فيه ريلاسيون دوك لا بيلون. وكيف قلت لكم قبيله لي كويفيسيون ثيرمو الاستيك والعلاقه بيناتهم وبين لي كويفيسيون دونك لي كويفيسيون الاستيك. Donc je pense que tout est clair. دونك ماشي سالينا شابيترو 1، مازال حنا دابا غير في لا فاز ديال انكم كتعرفوا على البروف اللي غيقرا لكم باغ لا سويت. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا مزيان. نورمالمون هاد الحصه هذه غير التتمه ديال الحصه ديال البارح، باسكو كل سيمانه ان شاء الله غتكون عندكم حصه طويله، حصه غيكون فيها الكور ومن وراها ديريكتومون غيكونوا لي زابليكاسيون. يعني كل فاكولتي غادي نديروا لها التي دي ديالها ان شاء الله. ونقدروا نديروا جوج حصات في كل حيتاش، باسكو عندكم 6 ديال الموديل. كل نهار تقراو موديل في شكل. بحال دابا قريتو الثيرموديناميك، غدا تقراو السوليد، بعد غدا تقراو الالكترومagnétisme، بعد غدا تقراو الكومبلكس، بعد غدا تقراو الشيمي اورغانيك. فهمتوا؟ كل نهار غتكون عندكم حصه، وديك الحصه غيكون فيها الكور كلشي. ومن بعد غنديروا غنقولوا مثلا بالمسيك لا سيري 1 ديالهم تبعوا معايا.
نقول عين الشق. ولا بغيتو كاملين تتبعوا في نفس اللايف ماشي مشكل، غير هي غادي نسيباري كل فاكولتي وغندير لها لي سيري ديالها. دونك كنعاود ناكد واش فهمتوا بعدا مزيان ياك؟ واضح لي زيكواسيون ديتا فهمتوهم مزيان، مابقاش عندكم مشكل؟ دونك اسكو سي كلير بور لي زيكواسيون ديتا؟ دونك سي فوز افي كومبري عفاكم خليو لي غي اب، غادي تجاوبوا معايا بلوتو. عاد غنشوف عاوتاني لو طرافاي. كاين لو طرافاي ايتود، كاين لو طرافاي ميكانيك، كاين لو طرافاي سوبرفيسيال ولو طرافاي سيرفاسيك، وكل لي طرافاي ميكانيك. دونك كاينين 4 ديال لي طرافاي. نتوما كتعرفوا غير ميكانيك موان بي دي في، كنتو كتقولوا ان لو طرافاي اليمونتير هو موان بي دي في، وكديروا الانتيغرال باش تلقاو لو طرافاي توتال. نو كاينين بزاف ديال لي طرافاي من غير هادو. العام اللي فات قريتو غير لو طرافاي ميكانيك، هاد العام تقراو بزاف ديال لي طرافاي، تلقاو لو طرافاي ايتود، لو طرافاي سيرفاسيك. سي حمزه راه خصنا الخدمه بيان سور، راه خصنا الخدمه. حنا راه ما خدمنا والو دابا، هذا غير البدايه، غير بما تجمعوا الدراري كاملين وتفرجوا باش نبقاو غادي متبعين. حنا الخدمه امتى غديمارا ديال بصح، يعني امتى غيولي هذا البروغرام اللي قلت لكم، حتى ان شاء الله قلت لو 25 ولا لو 27 في شهر 10 عاد غنبداو خدامين. هادشي اللي قلت لكم ديال لي سيغي وديال من دابا كنعطيكم كنولفكم على لا ميثود ديالي، او ميم طون كنحاول نعرفكم على لا تيرموديناميك الثاني شنو غتقراو فيها. دونك هادشي اللي كاين ياك. لي زوطخ مفهوم، فهمتوني اش كنقول ياك؟ بيان سور خصنا الخدمه، راه كاين التيرمو طويله بزاف، خصنا نديرو دو سيونس في كل سيمانه طوال، ويلا يعني خصني ندير معكم اليوم حصه، نبداو من 6 العشيه حتى 10 الليل حنا كنخبطوا. راه سي تخو، راه طويله بزاف، ونزيدو حصه اخرى باش يلا نكملو بروغرام. هي طويله، هي الماده دايره بحال هكاك، والماده كتبغي تفهم، ما كتبغيكش تحفظ التمارين. ما بقاش دابا الطريقه ديال الحفاظه مسلكه في لا تيرمودينامي. الا حفظتي ضعتي، خصك تفهم شنو هو المطلوب ديالك، شنو هو المطلوب منك من التمرين. هذا هو ليسونسيال حنا عندنا، هو انكم خصكم vous devez comprendre l'énoncé, vous devez comprendre le cours, comment résoudre un problème. يعني خصك تكون فاهم الكل مزيان باش تقدر تحل ان بروبليم، وتخدم بزاف ديال لي زابليكاسيون. ان شاء الله هادشي كامل غنديرو اونصومبل باذن الله. الصباح كنكون خدام، ما كنكونش مسالي يا مادموزيل اسماء. دونك الصباح ما نقدرش نخدم معاكم في الصباح. تقدروا نتوما ديروا قضيه انا ندير اللايف في العشيه وانتوما تنوضوا الصباح تفرجوا فيه، لي لايف غيبقاو اونغيستري. اما الصباح ما نقدرش ندير لي لايف. دونك ديما الوقيته غتبدا ان شاء الله ما بين ديك 6 و 5. 5 نبدا ونخلي اونغيستري. تبعتي معايا هذيك، ما تبعتيش راه غنخليه اونغيستري الصباح. واللي عنده دي كيسيون راه يدوي معايا راه نجاوبو، ما عنديش بروبليم. اللي باغي يعرف شي معلومه ولا اللي خاصها شي حاجه ولا اللي بغى يفهم اكثر لا ميثود دو طرافاي يدوي معايا بريفي، ومرحبا راه نجاوبو على كاع لي كيسيون ديالو. راه جو بونس عندكم كاملين باقيين الدراري مرونين، باسكو الناس يلاه كاين اللي باقي عنده غاتخاباج ديال اس 2، كاين اللي باقي كاين اللي باقي عيان من الاس 2 ياك شباب. نتوما يلاه ساليتو واقيلا الاس 2، امتاش ساليتوها؟ امتاش ساليتو الاس 2؟ يلا السبت. دونك دونك شي سيمانه. دونك ما بنادم يلاه خصو يرتاح، بغيتو ترتاحو عييتو دوزتو الغار. كاين اللي باقي مسكين باقي كيدوز الاس 2.
عاد غيجي غيلقانا حنا افونسين. سبعطاش شهر 10 دونك يلاه شي 3 جوغ دابا. الله يحسن العوان بلا خصو يرتاح ما علينا. دونك انا غادي دابا نحاول نعطيكم دي زانفورماسيون على ليزيكواسيون ديتا وعلى البلان ديال الكور اللي غنخدمو به في لا تيرموديناميك. دونك حدرت معكم دابا جوسكا ماتونون 3 لايف. كل لايف غندير لي سميه ديالو لايف 1 لايف 2 لايف 3 وغادي نصور الوراق وغنصيفطهم لكم في لي لايف باش تقدروا تتبعوا منهم. واللي عنده شي سؤال ولا اللي خاصه شي حاجه يدوي معايا وبارطاجيو مع صحابكم. يعني علمهم اننا حنا راه غاديين في لا تيرموديناميك وغنمشيو حتى في السوليد وفي كاع لي ماتيير كاملين الالكترومغنيتيزم والشيمي اورغانيك. علمهم قول لهم راه بدينا خاصكم تبداو باش يلاه نساليو البروغرام في لو بلي فيت بوسيبل باش يبقى لكم وقت فين تبريباريو ليكزامان باش ما يبقاش لكم بحال المشكل ديال اس 2 تخليو داكشي عندكم معروف. وي جو سي هاجر عرفت. البروغرام ديال الاس 3 راه حنا ما غاديش نبخلوا عليكم وما غاديش نكذبوا عليكم. ان شاء الله نتوما مازال معنا في الاس 4 ومازال معنا في الاس 5 والحمد لله حنا راه السمعه ديالنا سابقانا. دونك حنا هادشي اللي غنقريوكم سوي سيغ انكم غادي تمشيو وغادي تجيبوا مزيان ان شاء الله. والفورماسيون راه زوينه راكم كتستافدوا. راه حنا عندنا غنديروا مجهود كبير على ودكم. يعني هاد البروغرام اللي كتقولي عليه دابا انت نفس البروغرام اللي غنقريكم هنا هو اللي غيقريكم تما. لو كور راه غنديرو كوم بور تو الموند. ولكن بالنسبه لي تي دي راه قلت لكم كل فاكولتي غنخدم مع لي تي دي ديالها. هادشي اللي غنوعدوكم به. دونك انتي بروغرام ما تسوقيش اصلا نتوما غتدخلوا غيزربوا عليكم ما يبقاوش يتسناو فيكم لا حكا لا بروغرام. اي فوا غادي ندخلوا غيزربوا عليكم راك عارفين نتوما في لافاك. دونك زرب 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 وغيبقاو يصيفطوا لكم اون لين وهادي. دونك استغلوا الفرصه مادام بدينا بكري. نتوما بداو من دابا اجور بروغرام كيف ما كان حنا راه غادي نخدمو. هذه الحاجه اللي خاصكم تامنوا بها وتدخلوها لدماغكم صافي. il faut partager le maximum possible مع صحابكم. قولوا لصحابكم علموهم بهاد لي زانفورماسيون. حنا راه غنبداو وراه بادين وراه غنبداو بواحد الكاليتي واعره دو طرافاي. غنخدمو بواحد الطريقه واعره ديال بصح. يكون داكشي منظم وزوين ومقاد ومشروح ومفهوم ما تلقاش مشكل حتى شي موديول. وغادي تكون حتى الكاليتي ديال الصوره واضحه وناضيه ما تلقاوش مشكل نهائيا ما تحتاج كاع تمشي لافاك. دونك هادو سون دي زانفورماسيون لي مهمين علموا صحابكم بهم. معكم عرفتوني بعدا معكم الاستاذ انس ما كتعرفونيش. انتم ان شاء الله غتعرفوني وغتعرفوا عليا في الخدمه ان شاء الله. ولا انا كنقري صحاب الخوازيام اني دابا سولوا اصحاب الخوازيام اني غيقولوا لكم كنعرفوا انس. حتى انا ما كنقراش بروميير اني. استاذ ابراهيم اللي كيقرا بروميير اني داكشي اش كتعرفوه بزاف. وانا كنقرا تخوازيام اني وتجمعنا انا وياه الوسط. دونك هذا ما كان حنا ما غنبخلوش عليكم ومازال ان شاء الله غنبقاو معاكم وبغينا نكونوا واحد الجروب زوين ديال الخدمه. وحنا راه ما يمكنش نكذبوا عليكم ولا نضيعوا عليكم الحصات ديالكم. بالعكس حنا الهدف ديالنا هو تفاليديو. حنا الربح عندنا تفاليديو وتنجحوا وتفهموا ماشي الربح عندنا اننا نخليكم تمشيو ضايعين. ما عندناش ربح. دونك دخلوا المسائل دماغكم. الله يبارك فيك يا هاجر بارك الله فيك الله يكبر بك شكرا. مرحبا. المهم راه استاذ ابراهيم راه معاكم وهو راه كيعطيكم كاع المعلومات الكافيه. انا غير حاولت نطمئنكم ونخلي لكم فرصه فين تعرفوني انا وتعرفوا لا ميثود ديالي وتعرفوا كيفاش غيكون هادشي من القدام وطمئنوا. راه السوليد تا هو غيكون احسن من هكا كاع ان شاء الله. السوليد غيكون تا هو زوين. غير هادو دي سيونس دينيسياسيون
اختار ملي غادي تجمع الجروب كامل وغتشوفوا عاوتاني خدمه اخرى، واحد لومبيونس اخرى، وغنوليو نديرو دي فيديو، غنوليو نديرو دي الابليكاسيون زوم نشوفوا الاسئله اللي عندكم. المهم غتكون واحد لومبيونس زوينه ديال الخدمه، غنخدمو زوين، غنخدمو ديال مانيير بروفيسيونيل ان شاء الله، كلشي غيكون زوين. المهم عفاكم الفو بارطاجي لو ماكسيموم بوسيبل مع صحابكم، ماشي لي فيديو، بارطاجيو معاهم المعلومات، فهمتوني؟ بارطاجيو معاهم، قول لهم كوا راه غادي نخدمو مزيان وهادي وهادي، باش الناس يعرفوا صافي، باش ما يبقاوش غاديين تايهين ما عارفينش راسهم فين غاديين، ولا يحسبوا راه باقي الوقت. يقول لهم صافي حنا راه باقيين الحال، باقي ما بديناش استرو، راه ما بقاش الحال، راه ملي غتدخلوا غيضحكوكم دغيا غدوزوا، حتى باقا تابعكم اسكات، فهمتوا؟ ما غيأجلوش ليكم بحال دابا، قدروا اجلوا اسكات حتى اجلوها شهر 7 شهر 8 شهر 9، ولكن استرو ولا غدوزوها دغيا باش تقراو الاسكات، حيت عندكم دابا 2 سيمستر تابعينكم، يعني ردوا البال هاد القضيه اللي يزربوا عليكم هاد ليكزامي، يقول لكم جي دوز، تقرا شهرين يقول لك جي دوز الامتحان، لا جيت تحسب الامتحان ما بقى ليه والو. دابا راه كيلكو سوا بقات كورونا ولا ما بقاتش، راه غتقراو وغدوزو، يعني هاد المساله خصك لا نقاش فيها. صافي شباب، مفهوم ياك؟ الله. دونك واش مفهوم؟ مفهوم هدرتي وكلشي واضح وكلشي باين ياك؟ لي زوطخ مفهوم. Allez, bonne soirée, bonne chance, bon courage et bonne continuation pour الحصة الجاية ان شاء الله. راه غادي نصيفط لكم لومبلوا دي طون رولاتيف خاصة بكل موديول. Allez, bon courage. تبارك الله عليكم.